صلوات كيف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم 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 الل
Amen.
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 Allah
اللهم صل على
Amen.
Allah
Amen.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم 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 اللهم صل
الحكم لله العلي الكبير، ألا حول ولا قوة
إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير وصلى الله وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.